بسم اللہ الرحمن الرحیم 8 دعائیں مانگنے کا اہتمام کیجیے۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم، اللهم واقية كواقية الوليد، يا حنان يا منان يا حل المشكلات، ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير، اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة۔ اللہ تعالی ہمیں یہ دعائیں مانگنے کی توفیق عطا فرمائے۔